السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من نصائح طبية مهمة على قناة 48. حلقتنا اليوم حلقة مهمة غادي نتحدثوا فيها على لي سيرو ديال الكحة أو السعال والفرق بيناتهم والأخطاء الشائعة في أخذهم. وقبل ما نبداو ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو هذا المحتوى الهادف باش نخلقوا وعي في المجال الصحي. كما كتعرفوا بانه فصل الشتاء هو واحد الفصل اللي كيكثر فيه الزكام وكتكثر فيه حتى الكحه، طبعا كنتيجه للاصابه بهذا الزكام. فردة الفعل الاولى اللي كيديرها اي انسان اللي كنشوفوها هي انه كيمشي كيتوجه للصيدليه وكيشري واحد الشراب ديال الكحه. اللي بغيت اول شيء مهم خصنا نصحوه كفكره ان الكحه ليست بمرض في حد ذاته، انما هي علامه على وجود مرض. والكحه انواع، ماشي كلشي الكحه كتشابه. السعال فيه السعال اللي كيكون بالبلغم، والسعال اللي كيكون ناشف يعني ما فيهش البلغم، وكاين واحد السعال اللي كيكون في الحالات ديال الحساسيه. فلذلك فكل كحه او سعال عنده واحد الشراب اللي كيكون خاص به، واللي يقدر يكون عنده تاثير غير مرغوب فيه او لا بالعكس خطير جدا الا خديناه في غير موضعه. للاسف كنشوفوا بان الانسان كياخذ سيرو واحد كيتعود عليه، مثلا مرض واحد النهار فخدا واحد السيرو كتبوا له الطبيب فكيبقى متعود عليه وكياخذو دائما في اي كحه، وهذا كما قلنا امر خطير جدا. الكحه خصنا نفهموا بانها هي كما قلت في الاول هي ماشي مرض في حد ذاته، انما هي علامه مرض. هذيك الكحه هي واحد الطريقه دفاعيه عطاها لنا الله سبحانه وتعالى في الجسم ديالنا باش نحاولوا نخرجوا داك البلغم اللي كيكون، او لا باش تكون هي جرس الانذار على وجود مرض ما. فمثلا يقدر الكحه ما تكونش ناتجه اصلا على مرض فيروسي في الصدر، وانما تكون ناتجه عن حموضه في المعده اللي كتطلع بزاف وكدير لنا تسبب لنا الكحه. كذلك ممكن يكون مرض قلبي في القلب هو اللي كيسبب لنا الكحه، كما يمكن كذلك يكون مرض خطير او لا سرطان اللي هو كيسبب لنا الكحه. فالكحه ما خصناش ناخذوها بديك الطريقه السهله كما رحنا كنشوفوا حاليا. الاصل هو انه الانسان كيمرض خصو يمشي للطبيب، يعني من تصيبو الكحه ضروري خصو يتوجه للطبيب باش هو يشخص له الحاله الصحيه ديالو ويعرف منين جات هاد الكحه. لكن كنشوفوا بان كما قلنا الناس كتوجه للفارماسي الصيدليه وكتاخذ مديه راسها. لذلك ارتأيت بعد على الاقل نفسر شنو هو الفرق في السيرويات اللي كاينين في الفارماسي. اهم حاجه او لا اهم معلومه الاوليه اللي خصنا نصحوها هي انه راه كاين سيرويات ولا شراب نتاع الناس الكبار وكاين سيرو نتاع الاطفال. اذا ما نجيش انا نعطي لواحد الطفل السيرو ديال الكبار لان نقدر نعرضه لخطر التسمم. ثاني معلومه هي انه لكل نوع كحه قلنا سيرو خاص. فكاين لي سيرو تو غراس او لا شراب البلغم، هادو كنعطيوهم في الحالات اللي كتكون الكحه مصاحبه ببلغم، يعني التنخيمه فيها التنخيمه بزاف، هذا هو السيرو اللي كنعطيوه. بينما ملي كتكون كحه ناشفه، وهنايا كاين انواع، واش كحه نتاع الضيقه او لا كحه ناشفه فقط، كنعطيو هذيك السيرو الخاص بتو ساش او لا اللي ما فيهاش البلغم. بالنسبه للكحه ديال الحساسيه الخاصه كاين واحد الشراب اللي كنعطيوه في بعض الاحيان والحالات خاصه وعند بعض الاطفال او لا بعض الحالات. فهذاك الشراب هذاك راه ما يمكنش نعطيه لا داك لو سيرو، ما يمكنش نعطيوه للناس الاخرين اللي ما عندهمش هاد لا كومبوزونط ديال الحساسيه. اذا ها هما عندنا ثلاثه الانواع ديال السيرويات. شنو هي الخطوره اللي ناجمه على اني نعطي مثلا واحد السيرويات غير متناسقه مع المرض؟ فمثلا الانسان اللي عنده البلغم خصني نعطي له السيرو ديال البلغم،
فانا مثلا مشيت عطيته ديال السعال اللي ما فيهش البلغم. في ديك الساعه هذاك البلغم اللي كيكون في الصدر غادي يتحبس في الصدر، وغادي نصدق انا دايره المرض لذاك الانسان باسكو البلغم ما خليتوش، غادي يغرق في البلغم ديالو. فهادشي قد يؤدي الى امور لا تحمد عقباها. كذلك ان الانسان اللي عنده مثلا الضيقه وكتبنا له الشراب ديال الضيقه، ولكن هو مشى خدا واحد الشراب اللي مولف به، كان كياخذو مثلا عمو خالو لقى عليه، وخدا هذاك السيرو ديال اللي كيمنع الكحه. فكما قلنا حنا ان الكحه هي واحد الطريقه دفاعيه عطاها لنا رب العالمين في الجسم ديالنا، فهو كيمنع الانسان بيكح. في من يمنع الكح غادي يقدر لا قدر الله يتجيف داك الانسان بسبب داك السيرو. اذا اهم حاجه قبل ما نشرب اي سيرو هي انني نشوف الطبيب باش يشخصني بطريقه صحيحه، وثاني حاجه ما ناخذ حتى شي سيرو عن وصايه من واحد من العائله، لانه اللي يقدر يجي مع واحد الانسان في واحد الظرفيه في واحد المرض ما يجيش معايا انا، لانني عندي مرض اخر، خاصه عند الناس اللي فيهم الحساسيه والضيقه. فهو من الخطر جدا والقاتل اننا ناخذ واحد السيرو من هادو. كذلك مثلا الناس اللي عندهم القلب وعطيتهم سيرو ديال الكحه، فنقدر نأثر عليهم، وانه نأثر على العمل ديال القلب ديالهم، ونقدر يؤدي بهم كذلك الى الوفاه، لانها هي ادويه ممنوعه في حاله القلب. كذلك هذا السيرو ديال السعال الناشف كذلك كنعطيوه مثلا في بعض الحالات ملي كيكون حنا كاطباء كنعطيوه في بعض الحالات ملي كيكون واحد النزيف، ولكن بعد ما شافوا الطبيب ودار راديو هذا. فإلا عطيته انا واحد السيرو كان عندي واحد النزيف، يعني واحد المخاط او التنخيمه فيها شويه د الحموريه، ومشيت عطيته نتاع البلغم، يقدر يكون عندي نزيف داخلي فنسبب له في زياده داك النزيف، وبذلك نقدر نقتلو. لذلك من فضلكم ما تاخذوا حتى شي دواء دون استشارة الطبيب. في آخر الحلقة بغيت نعطي واحد النصيحة مهمة على الكحة عند الأطفال اللي خاصة قل من 3 سنوات. أول حاجة قل من 2 ما كنعطيوش سيرو ديال الكحة ديال البلغم عند الأطفال، هذه أول حاجة مهمة جدا، فلا داعي باش نمشيو نشريو السيرو من لا فارماسي. ثاني حاجه هي انه في هذه الفتره قل من 3 سنوات الطفل كيكون كيلعب، فيقدر كيسرط شي حاجه، لاننا كنعرفوا بان الطفل في هذه الفتره هذه كيتعرف على الاشياء بوضعها في الفم، فيقدر تكون شي حاجه صغيره دازت له سرطها ومشى للجهاز التنفسي وبقى تما. فاذا لاحظتوا ان الطفل ديالكم كيكح واحد الكحه خطره وحده بغويونط، حنا كنسميوها يعني كحه قويه هكذا بطريقه خطره وحده كان يلعب صافي، فضروري خصكم تراقبوا الطفل ديالكم عند الطبيب وديروا الراديو باش تشوفوا واش ما صرتش شي حاجه ومشات له الجهاز التنفسي. لذلك لا داعي باش تمشيو لا فارماسي تشريو السيرو هو الاول، بالعكس توجهوا الى الطبيب. ثاني حاجه هي انه هذه الفتره هذه خاصه الاطفال ملي كيكونوا رضع كيكون فيهم شويه ديال الكحه، فضروري خصنا نراقبوا الاكل ديالهم. ربما كنعطيوهم حمضيات كثيره اللي كتطلع لهم الحموضه، او لا ممكن يكون عندهم واحد عدم انسداد الفم ديال المعده، فكيكون عندهم واحد الاسترجاع تاع الماكله، خاصه من يستلقاو على الظهر ديالهم ويبداو يكحوا. فهنايا هذا عنده ادويه خاصه، ماشي ادويه ديال الكحه واخا كيكح، وانما ادويه ديال المعده باش نوقفوا ديك الحموضه ونوقفوا داك العوده ديال الاكل الى الجهاز التنفسي. إذن الكحة هي مجرد إنذار وليست مرض في حد ذاته. إذا جاتنا الكحة خصنا نعرفوا شنو كاين وخصنا نشخصوه بطريقة صحيحة، خصنا ناخذوا الأدوية بطريقة صحيحة، نتوقفوا على أخذ الأدوية عبر استشارة من حولنا، وعلى الأقل بعد نستشروا الصيدلي اللي هو مختص في هذا الميدان. وكذلك خصنا ننتبهوا الأطفال ديالنا، هاد الكحة ما نبقاوش نعطيوهم غير السيرويات كيف ما جات. موعدنا الحلقة المقبلة إن شاء الله.